عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم زميلتكم فاتن علي من تيم Easy as Possible، واليوم إن شاء الله راح نشرح الجزء الثاني من Chapter Striders. هنتكلم فيه على Inflammatory Conditions. أول حاجة خلينا نشوف Overview of Anatomy of the Larynx. تمام كده؟ بيقول لك عندي اللارynx عبارة عن مجموعة من الكارتليجز. تمام؟ الكارتليج دي متوصلة فيما بينها بليجامنتس، membranes، وألسو في muscles، ومتغطية كلها بميوكوزا. تمام كده؟ الكارتليج متغطية بميوكوزا. بيقول لك بالنسبة للكارتليج أنا عندي بيرد كارتليج وأمبيرد كارتليج. البيرد كارتليج بتكون عبارة عن بيرد، تمام، أو زوج من الكارتليج، عبارة عن اثنين. تمام كده؟ الأمبيرد كارتليج بيقول لك عندي الثايرويد كارتليج اللي هو الكبير وفي الوسط، وتحته عندي الكريكويد كارتليج. الكريكويد عبارة عن كومبليت رينج، شكل الرينج كده. وعندي also الإبيجلوتس. الإبيجلوتس اللي هو لسان المزمار، اللي هو بيفتح وقت النفس وبيقفل وقت الأكل. بعد كده لما أجي أبص من ورا بلاقي البيرد كارتليج. البيرد كارتليج عندي أول حاجة الأريتينويد، والأريتينويد عامل شبه المثلث. تمام كده؟ وهو طبعا 3D، فبالتالي مكمل بالطريقة دي، وعنده بروز من وراه. تمام كده؟ اللي هو النقطة دي. بيقول لي فوق الأريتينويد أنا عندي الكورنيكوليت، وعندي also الكونيفورم اللي هو واحد من البيرد كارتليج. تمام كده؟ بيقول لي لما اجي ابص من ورا هشوف الفوكال فولس او الفوكال كوردز. تمام كده؟ الفوكال كورد عندي انا ترو وعندي فولس. بالنسبه للترو فهو بيطلع من الجزء الاخير ده تبع الاريتينويد عشان يروح يمسك في الثايرويد من ورا. تمام؟ وبالنسبه للفولس او بسميه اسم تاني فيستيبولر، فهو بيطلع من جزء اللي هو الجزء الخلفي للارتينويد من ورا وبيكمل. فبالتالي الفولس فوق الترو. تمام؟ عندي اول حاجه الفولس فوكال كورد، وعندي تحته الترو فوكال كورد. تمام؟ ففي ما بينهم كده يعني جزء كده فراغ بسيط بسميه فنتريكل، يعني بيسموه فنتريكل. تمام كده؟ طيب خلصنا الجزء ده. بيقول لك بالنسبه لللارynx انا هقسمه الكومبارتمنتس. الكومبارتمنت دي هتفيدني اولا في عده اشياء. تمام؟ بالنسبه للامراض والسو انا بقسمه بناء على ايه؟ التقسيمه دي جاءت مثلا بناء على نوع الابيثيليوم. بيقول لك انه الابيثيليوم يعني انا هقسم دلوقتي اللارynx ما بين عندي الفولس فوكال كورد وعندي الترو فوكال كورد. الجزء ده هخليه منطقه واحده وهسميها جلوتيك. تمام كده؟ وما فوق يعني الجزء اللي ما فوق الفولس فوكال كورد هسميه سوبرا جلوتيك. تمام كده؟ والجزء اللي تحته هسميه جلوتيك. تمام؟ هنا التراكية فمش جزء من اللارynx فسبتها بقى. تمام؟ فقال لي انا قسمت، خليت الجزء اللي ما بين الفولس والترو فوكال كورد سميته جلوتيك، فوقه سميته سوبرا، تحته سميته سب. التقسيمة دي بناء على ايه؟ بيقول لك اول حاجة انه الابيثيليوم اللي بيغطي الجلوتيك اريا هو اللي هو stratified non-keratinized epithelium. بالنسبة للسوبرا جلوتيك والإبيجلوتيك فبيغطيها الريسبيراتوري ابيثيليوم. تمام؟ بيقول لك also برضو انه الليمف نود مختلفة، فمثلا الجلوتيك ريجن ما عندهاش اصلا ليمف نود، والسوبرا والسب جلوتيك يعني كل واحدة لها ليمف نود خاصة فيها. تمام كده؟ طيب انا ليه قلت التقسيمة دي؟ عشان عايزة اقول حاجة مهمة هتفيدني وانا بشرح النهاردة. عندي سترايدرز. اول حاجة ايه هو سترايدرز؟ سترايدرز اللي هو اختناق، عبارة عن difficulty في البريثنج، يعني انت مش قادر تتنفس نتيجة لانه حصل partial obstruction في الاير واي. بيقول لك بالنسبة للسترايدرز او الاختناق ده بيحصل اما مع الانسبيريشن، يعني هحس ان انا بختنق وانا باخذ النفس، او بيحصل مع الاكسبيريشن، او بيكون بايفيزيك. البايفيزيكس بيكون عبارة عن اختناق او سترايدر مع الانسبيريشن ومع الاكسبيريشن كذلك. طيب لو كان الليجن او الانفلاميشن في السوبراجلوتيك اريا او الجلوتيك اريا فبالتالي السترايدر عندنا هيكون انسبيراتوري سترايدر. ولو كان الليجن تحت في البرونكاي فبالتالي هيكون عندي اكسبيراتوري سترايدر. طيب لو كان عندي الليجن في السبجلوتيك اريا او التراكية فبالتالي هيكون عندي بايفيزيك سترايدر، يعني هيحس العيان انه بيختنق سواء وهو بياخد النفس او بيطلعه. تمام كده؟ نتكلم دلوقتي على الانفلاماتوري كونديشنز.
هنتكلم أول حاجة على الأكيوت laryngitis in children. طبعا الانفلاماتوري كونديشن هنتكلم على 3 أكيوت وواحد كرونيك، وبسيطة إن شاء الله مش هتاخد معنا وقت. تمام؟ بالنسبة للأكيوت laryngitis هنتكلم عنه في children، وخلينا نقول إنه الأكيوت laryngitis عبارة عن inflammation في اللارynx، بيكون most serious في children نتيجة لإنه بيعمل لي في children stridor. ليه بيعمل لي stridor؟ هنتكلم عنها، ولكن أولا خلينا نتكلم على السبب اللي بيسبب لي الأكيوت laryngitis. بيقول لي إنه الأكيوت laryngitis عبارة عن infection في اللارynx نتيجة لإنه firstly كان في common cold أو كان في exanthemata، فبالتالي كان في upper respiratory tract infection. تمام؟ فأول حاجة كان عندي rhinitis، بعد كده بدأ يحصل rhinopharyngitis، بدأ يحصل مشكلة في الفارنكس، وبعد كده بدأ يدسند لللارنكس ويأثر عليه. تمام كده؟ بعد كده بيقول لي بالنسبة للسيمبتومز، أنا بتكلم على السيمبتوم، عندي general وعندي local symptoms. الجنرال symptoms related لأنه أنا already عندي inflammation، فبالتالي هيكون عندي fever, anorexia, headache وملايز. تمام؟ طيب نتكلم عن اللوكال symptoms اللي هي laryngeal. تمام؟ قلنا إنه هيكون عندي stridor. طب stridor ده biphasic ولا إيه نوعه؟ بيقول لك إنه stridor ده بيكون biphasic نتيجة لإنه الانفكشن بتحصل في السبجلوتيك area. تمام؟ بيقول لك انه بيكون more dangerous يعني الاكيوت laryngitis بيكون more dangerous في children than adult، لانه في children بيسبب لي stridor بس في الادلتس ما بيسبب ليش. تمام؟ طب ليه بيسبب لي stridor في children؟ بيقول لك نتيجه ل 4 اس. اول حاجه اللارynx عندي smaller than adult، فبالتالي الاوبستراكشن بيحصل easy. السبميوكوزا بتكون more loose than الميوكوزا تبع الادلت، فبالتالي سهل جدا انه يحصل فيها إديمة. الكارتلج بتكون softer than adult، مش soft زي اللارينجيوماليشيا، ولكنها softer than adult، فبالتالي سهل جدا انه يحصل كولابس. تمام؟ اللي هو يختنق. تمام؟ وبالنسبه لي الريفلكسات بتكون لسه immature. تمام؟ فبالتالي سهل جدا يحصل spasm. تمام؟ ليه stridor بيحصل في children نتيجه ل 4 اس. اولا اللارنجيال ليومن سمولر، السبميكوزا بتكون لوزر، الكارتلج سوفتر، والريفلكسات immature فبالتالي بتعمل لي سبازم. بالنسبه للكف فبتكون دراي كف، مفيش اي سكريشن معاها. تمام؟ ليش دراي كف؟ لان انا بتكلم على انفلاميشن في اللارynx. تمام؟ واللارynx بياخد من الفيجاس، فبالتالي مفيش اي سكريشن بتطلع. تمام؟ بعد كده بيحصل هورسنس في الفويس. ايه هو الهورسنس اوف ذا فويس؟ الهورسنس اللي هو الصوت نفسه بيبقى ثيك كده وفي بحه، بس بيبقى برضه لو بيتش فويس. تمام؟ بتحس انه الصوت كده اجش. تمام؟ نتيجه لان انا الميكوزا اوريدي حصل فيها هايبريميا وحصل فيها اديما، فبالتالي بلاقي يعني الصوت بيطلع مع الاكسبيريشن اصلا، فبالتالي الصوت وهو طالع بيكون في يعني بيقابلوا الميكوزا اللي حصل فيها هايبريميا وإديما، فبالتالي يطلع الصوت فيه هورسنس. تمام؟ هنا كنت حابة أقول إنه إحنا دلوقتي بنتكلم إنه stridor عبارة عن difficult noisy breathing نتيجة partial obstruction. partial obstruction فين؟ في الاير واي. السنورينج كان بيحصل also نتيجة partial obstruction، ولكن الobstruction كان بيحصل فين؟ في الفارنكس. تمام؟ فأفرق. بعد كده بنتكلم على الساينز اللي هشوفها عند العيان. هشوف إنه عنده high fever. تمام؟ وبالنسبه لللارينجيال ساين لما ابدا ابص على اللارynx تبع العيان هلاقي انه الميكوزا اديمتاس وفيها هايبريميا. الميكوزا تبع اي بارت بالضبط؟ تبع السبجلوتيك بارت. تمام؟ او السبجلوتيك ريجن. تمام؟ طيب بالنسبه للتريتمنت فانا بتكلم على حاجه فيتال، اللي هو العيان بيدخل مني في سترايدر بيختنق، مش عارف ياخد النفس ولا عارف يطلعه، فبالتالي دي حاجه لايف ثريتنج، فلذلك ضروري جدا ان انا اعمل هوسبيتاليزيشن اللي هو احبس المريض في المستشفى، وبعد كده ابدا اعمل كلوز اوبزرفيشن، ابدا اراقبه واشوف ايه اللي هيحصل، اعطيه تريتمنت، ولو استدعى الامر ان انا مثلا اللي هو ابدا اعمل اللي هو تراكيوستومي، افتح له فتحه في التراكيه وادخل تيوب عشان يتنفس، فانا هعمل كده. تمام؟ فدي حاجه سو سيريس. بالنسبه للتريتمنت برضو هنتكلم على ان انا اول حاجه هعالج الجنرال سيمبتومز اللي عنده، وبعد كده ابدا اعطي لوكال تريتمنت عشان اللوكال سيمبتومز اللي عنده. بالنسبه لي الجنرال تريتمنت فاول حاجه اعطي انتي بايوتكس عشان افويد السكندري بكتيريال انفكشن، اعطيه ستيرويدز عشان اقلل الاديمه اللي موجوده في اللارynx. تمام؟ وبعد كده ابدا اخليه بيرست ان ذا بيد في سيتنج بوزيشن. طبعا ما ينفعش خالص ان انت تخليه يرست في سباين بوزيشن، لان انا بالطريقه دي بقفل الاير ويز، فبالتالي العيان بيتخنق.
تمام. السيتنج بوزيشن بيخلي يعني بيمينتين الاير واي، وبنفس الوقت بيقوم بيفاسيليتيت الكافينج، فالعيان مش هيحس انه مختنق زي لما يكون في سباين بوزيشن. بعد كده بيقول لك ان انا ابدا ارطب الاوضه باتومايزر او ستيم. تمام. ابدا اعطيه سبورتيف اند سيستميك ميجر، ابدا اعالج السيمبتومز اللي عنده. اعطيه سبورتيف مثلا اللي هو اخليه ريست، اعطيه مثلا اعطيه فلويد انتيك، نتيجه انه اوريدي لما احنا بنتكلم عن انه في انفكشن فهو بيخسر فلويد ومحتاج اصلا تغذيه. اعطيه انتي بايوتكس عشان الفيفر اللي عنده، وهكذا. نتكلم على اللوكال تريتمنت. اول حاجه هعطيه اكسجين انهاليشن. انا بتكلم على انه حصل انفكشن، فبالتالي في اديما وفي هايبريميا في الميكوزا تبع اللارynx، فالايرواي نفسه ده، فبالتالي هو مش عارف ياخد النفس يعني بالكواليتي او بالطريقه الكويسه اللي كان بياخد فيها، وهو مش يعني مش افكتد. تمام. فبالتالي اعطيه اكسجين انهاليشن عن طريق الفيس ماسك. ممكن اعطيه ادرينالين، بيقول لي نابيولايزد ادرينالين، اللي هو بعطيه امبول فيه رذاذ ادرينالين. تمام. اعطيه ده اما يعني اما احط الادرينالين ده على محلول، او اعطيه از انجكشن. فهو بيعمل ايه الادرينالين؟ الادرينالين هيروح يعمل لي فازو كونستريكشن، فبالتالي يقلل لي البلاد فلو، فبالتالي بيقلل لي الاديمه. وممكن اعطيه او اعمل اندوتراكيال انتوبيشن او اعمل تراكيوستومي في حال انه كان الموضوع سو سيريس ومش بيتحسن معايا بالاكسجين والحاجات دي. تمام. فممكن اعمل اندوتراكيال انتوبيشن، اللي هو هدخل تيوب عن طريق يعني عن طريق بق العيان وادخله لحد اللارynx، او ان انا ابدا افتح في التراكيه وادخله انبوب عشان يتنفس منه. تمام. نتكلم دلوقتي على الاكيوت لارينجيو تراكيو برونكايتس. تمام. من اسمه اللي هو اكيوت لارينجيو تراكيو برونكايتس، فاحنا عرفنا انه ده عباره عن انفلاميشن بيأفكت اللارينكس، التراكيه والبرونكاي. تمام. ممكن اسميه مسمى ثاني اللي هو لارينجيال كروب. تمام. بالنسبه للاوتولوجي بيقول لك اول حاجه ايه هو الكوزيتيف اورجانيزم. الكوزيتيف اورجانيزم هو نفس الاكيوت لارينجايتس، اللي هو بيكون عباره عن راينايتس، بعدين فرنجايتس، بعدين بيأفكت اللارينكس. تمام. وبس في الاكيوت لارينجيو تراكيو برونكايتس مش بس هيروح لللارينكس، لا، هيروح لللارينكس بعد كده يبدا ينزل على التراكيه، وبعدين بينزل على البرونكاي. بالنسبه للايج فبالتالي بيقول لي ايه بيأفكت مور الانفانت، لان هم اصلا يعتبروا عرضه للانفكشن اكتر. تمام. بالنسبه للسيمتومز فهلاقي انه عنده نفس الفكره. الجنرال سيمتومز هتكون عباره عن فيفر، هيديك، انوركسيا، ومالايز. بالنسبه لللارينجيال سيمتومز او السيمتومز اللي بتافكت اللارينكس فهيكون عندي ايه؟ هيكون عندي بايفيزيك سترايدرز. بما انه قلنا بايفيزيك سترايدرز فاحنا عارفين دلوقتي انها بتافكت السبجلوتيك ريجن. تمام. ومش بس السبجلوتيك ريجن، هي بتافكت اوريدي التراكيه وبتافكت البرونكاي كذلك. تمام. بالنسبه للكف احنا قلنا انه لما كانت الكف في الاكيوت لارينجايتس كانت دراي كف، نتيجه لان انا بتكلم على انها يعني انفلاميشن بيافكت اونلي اللارينكس، بس هنا انا بتكلم على انفلاميشن بيافكت اللارينكس، التراكيه والبرونكاي. تمام. واحنا عارفين انه البرونكاي اوريدي بيطلع افرازات، بيطلع سكريشنز، فبالتالي الكف هنا هتكون ويت كف. بيقول لك انه ويت كاف معها expectorations of large amount of thick sputum. تمام. فيكون انه الكف اللي بيطلعها مش كف جافه، ولكنها مليانه بسبيوتم، والسبيوتم ده بيكون thick. تمام. طبعا على فكره من يعتبر الدكاتره بتاع الانف والاذن من نوع الكف اللي العيان بيطلعها بيعرفوا برضه يشخصوا الانفكشن واصله لاي مرحله او موجوده فين بالضبط. تمام. بعد كده بيقول لك ان انا عندي هورزنس في الفويس نتيجه لان انا اوريدي عندي اديما وعندي هايبريميا. تمام. الساينز هيكون عندي هاي فيفر اللي هي جنرال ساينز، لانه النتيجه الاوريدي دي انفلاميشن اثرت على العيان، عنده فيفر فهشوف انه عنده فيفر. بالنسبه لي اللارينجيال ساينز فانا اشوف عنده انفلاميشن في السبجلوتيك ريجن، ومش بس السبجلوتيك، هشوف انها نازله على التراكيه رايحه للبرونكاي، والميكوزا نفسها هتكون كفرد بميوكوبيورنت اكسوديت. تمام. نتيجه لان انا اوريدي بتكلم على انفلاميشن حاصله في البرونكاي. بالنسبه للتريتمنت بيقول لي التريتمنت similar to acute laryngitis in children، يعني اول حاجه اعطيه antibiotics، وبعد كده هخليه بيرست in the body، يعني in the bed بيرست in bed، وبعد كده ببدا اللي هو بعالج الجنرال ساينز، بعد كده بروح لللارينجيال ساين، بشوف ممكن اعطيه ادرينالين، ممكن اعطيه الاكسجين، ولما ظبطش معي ممكن اعمل تراكيوستومي او انتوبيشن. تمام. نتكلم دلوقتي على ثالث موضوع عندنا النهارده وهو الاكيوت ابيجلوتايتس. الاكيوت ابيجلوتايتس عباره عن انفلاميشن في الابيجلوتس،
ايه هو الابيجلوتس؟ قلنا انه الابيجلوتس اللي هو كان تقريبا بالشكل ده، لا تقريبا يعني بالشكل ده، وكان اللي هو بالعربي لسان المزمار، اللي هو مسؤول عن انه يقفل اللارynx في حاله انه انا بتكلم على انه الشخص بياكل، او يفتح اللارynx في حال ان انا عايز اتنفس. تمام. فاول حاجه بيقول لك انه بيحصل نتيجه للهوموفيلس انفلونزا تايب بي. طيب، وبيقول لك انه more common in children. ليه بقى more common in children؟ لانه children عرضه للانفكشن اكثر من الادلتس. اول حاجه مناعتهم اقل من الادلتس. ثاني حاجه مثلا ممكن تلاقي مش بيهتموا بنظافتهم يعني زي الادلت، يعني مثلا لو حد عطس او حاجه فبتلاقي انه مش هيغسل ايده، مش فالchildren اكثر عرضه لحدوث الاكيوت ابيجلوتايتس. تمام. بالنسبه للسيمبتومز انا عندي جنرال وعندي لارنجيال. الجنرال هلاقي انه الشخص جايني بفيفر وهيدك وانوركسيا ومالايز. بالنسبه لي اللارنجيال بيقول لي انه سترايدر هيحصل على مستوى او هيكون عباره عن انسبيراتوري سترايدر. اصلا انا بتكلم على انه انفلاميشن في الابيجلوتس، فهي موجوده في السوبراجلوتس ريجن. تمام. فبالتالي سترايدر يعني من غير ما حتى اشوف هقول انه انسبيراتوري سترايدر. بيقول لي also بيجيني الشخص painful swallowing، انه لما بيبلع بيحس بألم رهيب. انا بتكلم انه عندي انفلاميشن في الابيجلوتس، فهتلاقي انه الشخص كل ما عايز يبلع او عايز يعني كل ما بياكل او يبلع او حتى ايفن بيبلع السلايفا تبعه، بلاقي انه الابيجلوتس محتاج انه ينزل ويقفل، يعني هو كده واقف فمحتاج انه ينزل عشان يقفل اللارynx. فكل ما حد يبلع بينزل ويقفل وهو اوريدي اصلا حاصل فيه انفلاميشن، فالبلع بيكون نفسه صعب جدا. تمام. فبيقول لي انه البينفول swallowing هسميه اودينوفاجيا. تمام. والبيشنت بيكون unable to swallow even his own saliva. تمام. حتى السلايفا تبعه حاسس انه مش قادر يبلعها من كثر الالم. بعد كده بيقول لي انه الفويس تبع العيان هيكون عامل بسمي النوع ده من الفويس بسميه هوت بوتيتو مافلد، اللي هو عامل كانه ماكل بطاطا سخنه. بيكون صوته كده اللي هو صوته كده ثيك ومفلد، اللي هو مكتوم بالطريقه دي. يعني ده عندنا فيديو لواحده عندها هوت بوتيتو فويس. تمام. خلينا نسمعه. Huge tonsils and huge inner noise. That's why I sound like this. You sound like this. What is it wrong? The doctor said I have huge tonsils and huge inner noise. That's why I sound like this. فالصوت بيكون بالطريقه دي، بتحس انه ثيك ومفلد يعني مكتوم. طيب بالنسبة للساينز فهيكون عندي جنرال ساين وعندي لارنجيال ساينز. بالنسبة للجنرال ساينز هلاقي انه العيان عنده هاي فيفر نتيجة للانفلاميشن. اللارنجيال ساينز هلاقي انه عندي هايبريميا وإديما ولكن على مستوى الابيجلوتس. تمام. بالنسبة للتريتمنت نفس الفكرة، سيميلر للأكيوت لارنجايتس اللي هو انتي بايوتيك و الانفستيجيشن هعمل سي تي عشان اشوف الاكستنشن تبع الانجري. احنا عارفين انه السي تي بنعملها دايما عشان نشوف السايت والسايز والاكستنشن تبع الانجري. تمام. التريتمنت بقى اللي هو نفس التريتمنت تبع الاكيوت لارنجايتس، هعطيه ستيرويدز عشان اقلل الاديمه، اعطي انتي بايوتيك عشان افويد السكندري انفكشن. بعد كده هبدا اعطي لوكال تريتمنت. تمام. لو الحاله نسيسري ممكن اعمل اندوتراكيال انتوبيشن اللي هي بالطريقه دي، هدخل تيوب تمام عن طريق بق العيان وادخله لحد التراكيه. تمام. او ممكن اعمل تراكيوستومي اللي هو افتح فيه التراكيه وادخل تيوب، ده في حال انه كان اللي هو الاندوتراكيال انتوبيشن مش ظابط معايا. تمام. بعد كده ممكن اعمل مايكرو لارنجيوسكوبيك ايفاكويشن اللي هو ابدا استخدم الاندوسكوب ومعاه مايكروسكوب واعمل ايفاكويشن في حال انه كانت لارج، يعني الابيجلوتس بدا يكبر ويبقى لارج جدا، او في حاله انه كان في عندي بريزيستنس هيماتوما. تمام. ممكن اعمل لارنجيو فيشر. ايه هي اللارنجيو فيشر؟ اللارنجيو فيشر ان انا اجيب يعني افتح او اعمل شرخ في الثايرويد كارتلج. عندي هنا اللارنجيال بروميننت تبع الثايرويد كارتلج، ودي عندي الحته اللي بيكون فيها الابلز الادم ابلز. تمام. ففي الوسط بالضبط في التراكيه ابدا افتح، فافتح التراكيه كانها كتاب كده. تمام. وادخل لللارينكس تبع العيان. ده بيقول لي في حاله انه كان عندي فراكشرد كارتلج، فاعمل اللارنجيو فيشر عشان ادخل واعمل ريدكشن للكارتلج دي. تمام. نتكلم دلوقتي على اخر موضوع عندنا النهارده وهو اللارنجيو سكليروما. بالنسبه لللارنجيو سكليروما، اول حاجه لما اخذنا الراينوسكليروما قلنا انه الراينوسكليروما بتحصل نتيجه للكليبسيلا راينوسكلوماريس، ونفس الفكره في اللارنجيو سكليروما. وقلنا انه يعني الراينو ممكن ما تكونش بس راينو، يعني هتكون راينو بعدين بتنزل على الفارنكس فارنجيو، بعدين بتروح لللارنكس لارنجيو، وممكن تروح تافكت اللاكريمال جلاند. تمام. فاليوم هنتكلم على لما الراينوسكليروما تقلب بلارنجيو او تنزل تعمل ديسنت لللارنكس. تمام. فاول حاجه بيقول لك انه
هي الكومونست لارنجيال جرانيولوما في الايجيبت، نتيجه لانه احنا عرفنا انه اوريدي كده كده السكليروما يعني تعتبر موجوده اكثر في ايجيبت. تمام، قلنا انها بتحصل نتيجه للكليبسيلا راينوسكلوماريس. الاوتولوجي بتكون جايه سكندري للراينوسكليروما. هتقول لي ايه ستيج اوف باثولوجي؟ هقول لك هي ستيجز تبع الراينوسكليروما. تمام، اول حاجه بيكون عندي اتروفيك ستيج، بيبدا اللي هو الميوكوزا نفسها بتبقى دراي ويبدا يتكون لي اللي هو كراست. وبعد كده نيجي للنوديولار ستيج اللي هو يبدا يتكون لي نوديول نتيجه لتجمع الميكل سيلز والراسل والبلازما سيل والليمفوسايت. وبعد كده بعد ما اللي هو يحصل النوديولار ستيج اللي هي نوديول مع نوديول مع نوديول هتكون لي ماس، وبعد كده الماس دي يبدا يحصل فايبروزز فندخل في الفايبروتيك ستيج. تمام كده. بالنسبه للباثولوجي فانا قلت ان الستيجز تبعها هي ستيجز تبع الراينوسكليروما. وخلينا نفتكر معلومه قلناها في بدايه المحاضره، انه انا عندي اللارynx عباره عن بالطريقه دي. طبعا دي الاريا الجلوتيك اريا وبعد كده ننزل. تمام، دي الجلوتيك اريا وبعد كده ننزل. تمام، فقلنا انه عندي هنا respiratory epithelium، هنا كان عندي non keratinized stratified، وهنا عندي respiratory epithelium. تمام، فبيقول لك انه الراينوسكليروما بتحصل في الجنكشنال اريا اللي هي الاريا اللي بتحول فيها الابيثيليوم من non keratinized stratified ل respiratory epithelium اللي هي الاريا دي، فبتكون حاصله في السبجلوتيك ريجن. وبما انها بتحصل في السبجلوتيك ريجن فانت لوحدك هتقول لي انها بتعمل لي سترايدر باي فيزك اللي هو العيان لا عارف ياخد نفسه ولا يطلعه. تمام، فبيقول لي انه عندي المين سيمبتومز هي انه يحصل باي فيزك سترايدر، وبعد كده بلاقي انه العيان بيكف اللي هو بيكح. تمام، الكحه دي هتكون associated مع greenish crust. تمام، اللي هي الكراست اللي هي القشر، والقشر ده كان نتيجه لانه مرينا باتروفيك ستيج اصلا. تمام، فبالستيج دي الميكوزا نفسها بتبقى دراي فيتكون لي الكراست، وبعد كده بيحصل اللي هو يحصل هورزنس في الفويس، وبيقول لي ده مش دايما بيكون موجود. تمام، بص هنا في الصوره بيقول لي انه بيتكون اول حاجه نوديول، ومن نوديول طبعا النوديولز واضحه اكتر في الصوره دي. تمام، بص عندي ازاي نوديولز. تمام، النوديول دي عباره عن تجمع الميكل سيلز والراسل بادي ومعاها البلازما والليمفوسايت، وبعد كده اللي هو نوديول مع نوديول مع نوديول بتكون لي ماس، وبعد كده الماس بيجي يتكون عليها يعني يتحط عليها فايبرس تيشو بالطريقه دي، فتبدا تتقفل وتكون لي ويب اللي هو بيبقى فيه فتحه وحيده في اللي هو يبدا فيه فتحه صغيره اللي هو الشخص بيتنفس منها والباقي كله مقفول. عشان كده بقى بيحصل لي سترايدر نتيجه لانه اوريدي مجرى الهواء ضاق جدا فاللي هو مش قادر اتنفس. بالنسبه للساينز بيقول لك انه في granulation covered by greenish crust. تمام، في السبجلوتيك ريجن. تمام، لما ابص للسبجلوتيك ريجن هلاقي فيه كراست نتيجه لان انا مريت باتروفيك ستيج. بالنسبه للكومبليكيشن طبعا انا لو اتاخرت لحد ما عديت اللي هو وصلت للفايبروتيك ستيج فبالتالي هيحصل هيلينج باي فايبروزس. تمام، لما يحصل هيلينج باي فايبروزس يحصل لي لارينجيال ستينوزز اللي هو بيحصل ايه؟ اللارينكس نفسه بيضيق. تمام، بيحصل فيه ستينوزز فبالتالي هدخل فيه سترايدر. طيب بالنسبه لي التريتمنت هعطي ميديكال تريتمنت اللي هي سيميلر للراينوسكليروما. كنت بعطي تريتمنت في الراينوسكليروما كنت بعطي مثلا ريفامبيسين، بعطي كوينولون، بعطي ثيرد جنريشن اوف سيفالوسبورين. تمام، اللي هي انتي بايوتكس. تمام، وبعد كده ببدا اعمل سيرجيكال تريتمنت، والسيرجيكال تريتمنت دي طبعا هتكون نسيسري لو انا بتكلم على ان انا دخلت اوريدي فايبروتيك ستيج، فابدا اعمل ايه؟ ابدا اتريت اللارينجيال ستينوزز. تمام، ازاي اعمل تريتنج للارينجيال ستينوزس؟ بيقول لي ممكن اعمله بالليزر اللي هو مايكرو لارينجيال ريزر، استخدم الميكروسكوب وابدا ادخل بالليزر اشيل الستينوزس اللي حصل، الفايبروتيك اللي هو الفايبروزز اللي اتعمل، او ممكن اعمل الاكسترنال لارينجيوبلاستي اوبريشن. مش هعمل الليزر في حال انه الثيكنس تبع الفايبروزس ده كان مور ذان 1 سنتي، لانه الليزر مش بيقدر يتدخل في حاجه مور ذان 1 سنتي. بعد كده بيقول لي ان انا اوريدي قبل ما اعمل طبعا يعني قبل ما اروح واشوف في ستينوزز ولا اشيله هعمل تراكيوستومي في حال انه جاني العيان مش قادر يتنفس، سترايدر مخلص عليه، فبالتالي ضروري ان انا افتح فيه التراكيه وادخله فيها تيوب. تمام، طبعا ممكن تسال ليه احنا ما عملناش اندوتراكيال انتوبيشن؟ انا بتكلم على ان انا اتقفل اللارynx اتقفل فانا مش هعرف ادخل تيوب، فضروري ان انا اعمل يعني اللي هو مثلا لو مستوى لو دي مثلا اللارynx تبع العيان، فلو دي السبجلوتيك اريا هيتقفل هنا، فهجيب انا هعمل التراكيوستومي تحت
تمام، هعمله في الحته دي عشان اقدر اخلي العيان يتنفس، ولكن مش اقدر ادخل تيوب لانه اوريدي اتقفلت، اللارynx اتقفل. تمام، بس كده دي محاضرتنا، ان شاء الله تكونوا فهمتوا واستفدتوا.